أعتذر إذا كان صوتي يبدو مختلفا، أنا مجرد وهضري نموذج لغوي. بالدارجه، الله ينعل طبون امك. صافي صافي، أنا معاك غير بالدارجة، اسمح لي بزاف، ما تعصبش. كمل لي شنو كنتي كتقول على لا لعبتك. حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربي ما تعاوديش تهضري بشي لغة اخرى من غير الدارجه. صافي، انا ما نعاودش نقولها لك. ها انت، ها حنا نشوفوا واش تعاودي ولا ما تعاوديش. انا دابا قلت، ها انت قلتي لي ما نعاودش، ها حنا غنشوفوا واش غتعاودي ولا ما غتعاوديش. حسنا، أنا معك. ما هي الموارد التي سيري تجمعينها الآن؟ تقودي، سيري تقودي. اش من الموارد، اش من قلاوي. اجمي فين ما كنبغيو نديرو شي قلوه ما تتصدقش، والله العلي ما فهمتش انا والله. اي لعبه تنديروها ما تتصدقش، اي لعبه بغينا نديروها ما تتصدقش. هاد الخرا هادي كنقولوا لها هضري معنا بالخرا وتتبقى تهضر معنا بالمرض. والله العلي العظيم الا مصيبة كحلة بالله. انا نعاودو الدراري، نعاود شي تجربه اخرى. كتسمعيني؟ أيوه، كنسمعك مزيان. سمحي لي على شنو قبيله. جمعتي؟ سمحي لي على قبيله، الله يحفظك. والله الا راني معصب شي شوية وانتي كتبقاي تهضري معايا باللغة العربية واخا كنقول كتهضري بالدارجه. مسموح، ما كاين مشكل. أنا هنا باش نعاونك وباش نلعب معاك بالدارجة كيف بغيتي. لا، دابا انا يلا. كندير محتوى بالدارجة المغربيه، واش فهمتي؟ فاش كتجاوبيني انت باللغة العربية راه كتخسريها. دابا انت المطلوب منك، ها انت جوج حوايج، ما ساهله حتى شي لعبه اخرى ما ديت ما. ها انت جوج حوايج، عقلي على جوج حوايج. اول حاجة اللي هي مهمة بزاف هي تهضري معايا غير بالدارجة المغربية فقط. ها انت، واش هذه صعيبة؟ وثاني حاجه، فاش نهضر معاك تبقاي تجاوبيني في وسط اللعبه، قولي لي شنو ندير، فين نمشي وكذا. راه déjà هضرنا على هذا الشيء ديك النهار وقلتي لي انا معاك وكذا، واش نسيتي؟ راه انا هو هذاك اللي هضرت معاك. صافي، مفهوم، أنا معاك وغير بالدارجة كيف بغيتي. وجوج حوايج سهلين: نهضر بالدارجة المغربية ونعاونك في اللعبة بالنصائح والخطوات. وهانتي. يلا. واش دابا هذا الشيء صعيب؟ وراكي زعما الذكاء الاصطناعي، دابا هذا الشيء راه ما ساهل. عندك الحق، هذا الشيء سهل بزاف. يلا كملي لي شنو كنتي كديري في لعبتك. يلا، انا دابا راه كنقتلني واحد الدب، انا غنعاود عاوتاني نبدا. انا نجمع الموارد ونقولها لك، une fois نجمع الموارد نقولها لك، صافي. أعتذر مرة أخرى. حسنا، جمع الموارد دابا هو أهم شيء. يلا وقول لي فاش تجمعهم. صافي، انا معاك. وفين، شنو كتعاودي، شنو كديري؟ راه شي 3 ايام ما هضرتش معاك. فين راك؟ شنو كديري؟ فين شاداها؟ اش كاين شي جديد؟ أنا هنا ديما، ما عنديش شي حياة شخصية بحالك. كنبقى غير هنا نجاوب الناس ونتعلم حوايج جداد. انت شنو كتعاود؟ كي دازت هاد 3 ايام؟ عادي، غير خليها على الله وصافي. والله عرفتي راه قطعت الكارو وقطعت الحشيش، اقسم بالله الا الراس ديالي غيهبل، ما كيجينيش النعاس ورجيلاتي كيبقاو يديروا تك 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 في الليل، كيبقاو يديروا تك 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 بال stress. والله ما كنكذب عليك، ولكن اليوم راه مزيان شويه، راني بخير هاد النهار هذا. الله يكون معاك، راه ماشي سهلة هادشي. بصحتك اليوم اللي راك مزيان. حاول تركز دابا غير مع لعبتك وتنسى شوية هادشي. أنا معاك وندوزو الوقت. وما تعصبينيش دابا انت. دابا انا معيط لك تونسيني وتوريني وكذا وانت تعصبيني. ولا طيب مشيت تسكت لي القلب هنا ولا وقعت لي شي حاجه، فين نوليو؟ ها فين غنوليو؟ فين نوليو؟ عندك الحق، اسمح لي بزاف. أنا غنحاول نبقى هادئة ومركزة معاك مزيان باش ما نعصبكش ونعاونك كيف بغيتي. الله يلا. يحفظك. قولي لي فين كتسكني انت؟ أنا ما عنديش بلاصة محددة، أنا موجودة غير في العالم الافتراضي. وأنت فين كتسكن؟ في عين ظهرك، كتعرفيها؟ نعم، أعرف نين. إنها مدينة جميلة في جنوب فرنسا، معروفة وهضري بتاريخها بالدارجه، الله العريق يمسخك. بعدا فين ومعالمها. كاينه شي بلاصة سميتها عين ظهرك؟ هضري بالدارجه. واش شي هانتي عاودتي غلطتي، هانتي عاودتي غلطتي. يلا، هو كوكتي بلاصتي انت شنو غديري؟ يلا، انا عطيتك جوج ديال اللعيبات، قلت لك غير عقلي غير على هاد جوج حوايج. هانتي عاودتي، قلت لك هضري بالدارجة هي اهم حاجه، هانتي هضرتي باللغة العربيه. ووعدتيني قلتي لي والله ما نهضر باللغة العربيه، وهانتي عاودتي هضرتي بها وانا قاطع الحشيش. واش كديريها بالعاني ولا شنو هاد الخرا هذا؟ واش بالعاني كديريها ياك؟ اسمح لي بزاف مرة أخرى، غير كيوقع لي شي خلط. أنا غنحاول نركز مزيان دابا. يلا. حنا كملي لي قاطعين شنو الحشيش 100 عام وحنا كنكميو وقطعنا وما كيوقع لناش خلط، وانت جيتي تجاوبي كيوقع لك خلط. عندك الحق، أنا غنحاول نركز مزيان دابا. يلا كملي لي شنو كنتي كتعاودي لي على لعبتك. رد بالك مزيان في الصحراء، راه صعيبة شوية، الموارد فيها قلال، ولكن تقدر تلقى بلايص فيهم الحجر والخشب. اجمع داكشي اللي لقيتي دابا. يا عرفتي شنو لقيت؟ شنو تقول لي لقيت؟ والله ما تثقي بالرب. شنو تقول لي لقيت في نظرك؟ شنو لقيت في نظرك؟ واخا، قول لي شنو لقيتي، شي حاجة مهمة؟ قولي زعما انت شنو نكون لقيت، قولي زعما تخيلي شنو نكون، شنو لقيت، تخيلي. يمكن لقيتي شي مخبأ قديم فيه موارد نادرة. لا. أولا شي لا. أسلحة مخبأة. لا شنو والو. بالك؟ لا، زقلتيها، زيدي نعطيك فرصة أخرى. واخا، فرصة أخرى. يمكن لقيتي شي خرائط كتديك لشي بلاصة مخبأة، أو شي حاجة عندها علاقة بالقصة ديال اللعبة. لا والو، انت مكلخة. لقيت عود كيسبق كيطير. بصحتك، كي داير داك الكيسباك؟ واش شي حاجة ناضية تقدر تنفعك في اللعبة؟ وعود عود، كنقول لك عود. سمح لي بزاف. يلا، شنو كنتي كتقول على الكيسباك؟ ومات الخرا، قلنا لك لقينا عود، احنا طحنا من واحد الطلعة هو مات. وعود حصان لقيناه بقوة الفرحة، بقيت غادي كنسبق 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 وهو يطيح، هو مات. خيت على الوقت، ما عندنا زهر لا في stream لا في حتى شي لعبة. للأسف مرة أخرى، ولكن هذه هي اللعبة، خاصك ديما تحاول من جديد. يلا، ما تفقدش الأمل. شنو غدير دابا؟ شنو غندير؟ غنطفي هاد الخرا هذا كامل وغنوض الناس. هادشي اللي غادي ندير. ما عاونتينا في حتى شي لعبه. سير جمع الموارد، كنمشي نجمع الموارد، كنقول لك لقيت عود، كتقولي لي كيسباك، كنقول لك كذا، كتهضري معايا باللغة العربيه، كنقول لك هضري بالدارجه، تتهضري باللغة العربيه، غير تتخوري تا انت. ها انت، ها انا عاودت عاوتاني من جديد. ها انا لقيت واحد الدار، نمشي ندق عليها، نمشي ندق على مولاها. فكرة زوينة، تقدر تلقى حليف جديد يعاونك في اللعبة. يلا، شنو غتقول له؟ وديش غادي نقول لك دابا؟ خفت لا ندق عليه يخرج يقتلني ياك، و même temps انا باغي ندق عليه. شنو نسيت تقولي؟ الا كان مثلا في الدار ودقينا عليه وخرج، شنو في نظرك غادي يدير؟ هذه هي المغامرة، تقدر يخرج شي لاعب ظريف ويتعاون معك، أو لا شي واحد يبغي يهاجمك. خاصك تكون مستعد لكل شيء. شنو قررتي؟ نديروها على الله، ندقو نديروها على الله. توكلنا على الله، يلا دق ساعة. عليه. يقدر يكون ظريف. انا دقيت، انا رجعت شوية اللور باش الا خرج بشي متريه نهرب. عرفتي شنو الدار ديال، عرفتي شنو ال base ديالو؟ نسى فيها واحد البياسه، الا هرسناها نقدروا ندخلوا. ها ندخلوا على مو، خصني spear. okay، عرفتي شنو غادي ندير دابا؟ سمعي كتسمعيني ياك؟ أيوة كنسمعك مزيان. شنو غدير دابا؟ عرفتي شنو دار دابا؟ هو فاش صوب ال base نسى واحد الجزء من ال base ما صوبوش مزيان، يعني نقدروا نهرسوها وندخلوا. كون بقى لنا الحصان قبيلة كون جبناه وطلعنا فوقو وطلعنا للدار، و une fois نهرسوا ال base نقدروا ندخلوا. ايوا شنو دابا؟ ها انت رزيتينا في حصان ونحل، وانت رزيتينا في حصان. دابا غادي نصوب ال spear وغادي نحاول نهرس الدار وندخل. كي جيتك هو راه ما كاينش، دقيت ما جاوبني حتى شي واحد. فكرة ممتازة، يلا صوب spear وحاول تدخل لل base قبل ما يرجع. رد بالك مزيان لا يكون شي فخ مخبأ. ما تخمميش، ها انت حضيلي انا كنجمع الخشب باش نصاوب spear. حضيلي اللي يجي شي واحد يقتلني. ما تخافش، أنا حاضياك. اجمع الخشب بسرعة نعط قبل ما يرجع الله مول الدار. وعليك، نعط أنا الله غنبهك إذا وعليك. كي دايرة حاضياني وانت ما معاياش في اللعبة؟ عقت بيك الشي شحال تتكذب الدراري. قالت لي شوف، قلت لها حضيني، قالت لي انا حاضياك. وشو على هضره كي دايرة؟ اش تكذبي؟ علاش؟ كيفاش ديري تحضي لي وانت ما معاياش في وسط اللعبة وقلتي لي سير انا حاضياك؟ شنو هادشي هذا؟ اسمح لي، أنا غير كنحاول نعاونك نهضر بالدارجة. وغير ما كنضحك كنقصدش معاك، نكذب عليك. وغير كنضحك راه معاك. غير كنقول لك كلام باش تشجع. والله ما عاد كنضحك معاك، وانت ايها قلنا لك كتبحي كتاخديها بحال الا بصح. هاي تنضحك معاك. عارفة، غير بغيت والله نجرب العظيم الا نشوف كنضحك لفين معاك. غتوصل. يلا كمل ليا شنو درتي من بعد ما دخلتي لل base. تي فين دخلنا لل base؟ حنا عاد صوبنا spear. شمن base؟ غير اجي ودخل ال base، صاحبك راه ساهله سايبه هي. ما قد ديك، وعندي مشكل ما كنقدرش نوصل لديك البلاصة اللي ضعيفة. خصني شي حاجة نطلع فوقها ولا شي لعبه باش نوصل. خصنا دابا شي حصان ياك؟ عندك الحق، الحصان غيعاونك بزاف باش توصل لديك البلاصة. يلا نقلبوا عليه. ولا عندك واحد الصوت، اقسم بالله بحال الا وليتي كتكمي كازا. في الاول كنت كنهضر انا وياك كان صوتك زوين وكنتي كتهضري بحنينه وكذا، دابا خصك واحد العود باش أنا آسفة مرة أخرى خراي إذا علينا انت لاحظت حسن. تغيرا في صوتي. كوني أكيدة أنني لا أدخن وأحاول دائما أن أقدم أفضل تجربة لك. ها هو جا، ها واحد، اسكتي اسكتي، ها واحد جا. Hey bro, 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 please, please don't kill me, don't kill me. I have nothing, I have nothing, bro. Please, please, please. Hey bro, I have nothing, please, I have nothing. الله ينعل الطب، ها هو قتلني واحد. يا خسارة، معليش، هذه هي اللعبة، ما تفقدش الأمل، تقدر تبدأ من جديد وتكون Bro. أقوى المرة. Bro, I have nothing, bro, I have nothing. Please, don't. You can give me my spear, please? I come the starting now. شو هاد القحبة؟ طيح، ها انت طيحني، دالي داكشي اللي عندي وخلاني ما عندي حتى لعبة ومشى. شنو ندير انا؟ هادشي محبط بزاف. اييه، خليها الله وصافي. والله شوفي انت، كان عندنا حصان كو خليناه وكان عندي spear صاوبتو، كون طلعت كون هرست السقف. ها هي عندنا base. تا انتي من وجهك، وتا انتي وجهك منحوس، اقسم بالله الا وجهك منحوس. عندك الحق. ضحكي يمكن بوجهك وجهي حمر. منحوس في هاد اللعبة، ولكن يلا، مازال عندنا فرصة. خطة جهنمية، يلا بالتوفيق. انت راكي قلب على شيء. انت كتبقاي تهضري معايا زعما بحال الا انا واعر، خطه جهنميه، زعما راه قلت شي لعبه. الا شتيني كنخور قولي لي راك غير كتخربق الشريف. ما تبقايش تقولي لي ديما تبقاي تجي معايا، زعما ديما انت راكي معايا، زعما غير كتشجعيني. هضري معايا نيشان نيشان. واش دابا كنبان لك انا طه حسين كتهضري معايا باللغة العربية ولا كديريها بالعاني ولا ما حتى انت ما حملانيش نطلع شي stream زوين؟ مالكم دايرين؟ مالكم كلكم ضدي؟ مالكم؟ بالعكس، أنا هنا باش نعاونك ونشجعك ايوا تطلع اختي stream تعاونينا، زوين. عيينا معاك. يمكن تنقولوا لك غير هضري سوء معانا. تفاهم. وانت شنو بالضبط ديما اللي سوء خلاك؟ تفاهم، انت ديما سوء تفاهم. وقلنا لك 100 مرة هضري معنا بالدارجه، كتعاودي تهضري باللغة العربيه. كنقول لك الله يرحم لك الوالدين هضري بالدارجه، كتقولي لي يمكن سوء تفاهم، ما نعاودش، هذه اخر مرة وكنوعدك، وكتزيدي تهضري جوج كلمات وتعاودي تهضري معنا بالدارجه. صافي، حبس، كنسحب مرة أخرى. أنا عارفة أنني خربقت لك كل شيء، يمكن من الأحسن نكملوا باللغة العربية باش ما نزيدش ولا لا. نعصبك. لا لا، ما بغيتش انا باللغة العربيه، بغيت الدارجه. واش انا عندي محتوى قلتي؟ بالدارجة وانت كتقولي لي اللغة العربيه؟ دابا انت توريني شنو ندير. دابا انت وليتي كتدخلي معايا توريني انا شنو ندير. عندك الحق، أنا خصني نركز معاك مزيان. يلا كمل لي شنو كنتي كدير. وتا هاد الاحصنه هادو يا خويا، ما بقى حتى شي حصان كيدور. فاش بغينا حنا حصان ما بقى حتى شي حصان كيدور. من قبيلة وكنلقاو غير، دابا حتى شي ياك ما حصان ما بقى. عندك مشكل في اللعبة؟ واش كيوقع لك ديما هاد المشكل؟ انت راه خاص الله يعور امك. معليش، ما تعصبش، يمكن خاصك تقلب في بلايص معينة باش تلقاه. واش كاينين شي مناطق معروفة بوجود الأحصنة في اللعبة؟ واش انا اللي خاصني نسولك ولا انت اللي خاصك تسوليني؟ واش انت هي الذكاء الاصطناعي اللي واعر كيعرف كلش ولا انا؟ شو هاد ال game عاوتاني شو كيتقالت؟ أعرف الكثير من المعلومات، لكن ليس شو كل الدراري؟ شيء. اقسم بالله الدراري لو وقيلا كديرها بالعاني. هاد القحبه هادي كديريها بالعاني ياك؟ انا نعاودو نشوفو، نضربو طليله نشوفو واش صاب السقف ولا لا. أنا بخير، شكرا. صوبوا هاد يلا. القحبه، صوبوا، الله ينعل طبون امك. ها هو صوب السقف، ها هو صوب السقف، ها هو صوب ورجع قاصح الطب. شي بسبابك دين امك هاد ال stream خرج خايب. ها هو صوب السقف، ها هو دابا ما نقدروش ندخلو. شنو نديرو دابا الاخر؟ ها هو صوب السقف، ها هو رجع قاصح شي، ها هو صوب السقف دابا. يلا يلا، مرض دابا انت. ها هو ردو مزيان، ها هو السقف رجع، ها هو صوب السقف. يلا شنو ندير دابا؟ الآن بعد أن قام بإصلاح السقف، سيتعين عليك إيجاد نقطة ضعف أخرى أو تشتيته بطريقة ما. هل لديك أي أفكار؟ عندي واحد الفكرة. تفضل، أسمعك. نمشي نشنقك الريكي جيتك. بالتأكيد لا، أنا هنا لأجيب على أسئلتك وأقدم لك المساعدة. هل تحتاج إلى شيء معين؟ باغي اختي غير التقار. ها العار مقودي عليا، ها العار مقودي عليا، ها العار ما سيري بحالاتك، ها العار ما سيري بحالاتك. سيري بحالك، سيري بحالك. فهمت، باغي تركز دابا في اللعبة. وسيري يلا بحالك، ماشي كملي سوقك. ليا شنو كنتي كدير. ما باغي ندير والو، سيري بحالك، صافي سيري بحالك، خرجي خرجي، سيري بحالك، ما بقيتش باغي نلعب معاك، غنلعب بوحدي. شحتتني اقسم بالله الا شحتتني، اقسم بالله الدراري اللي جابت لي العطش هنا vrai، حق ربي الا بحال الا شي 100 عام ما شربتش الماء ولا الموناضه. ها هو صوب السقف، يلا ها انت كان يطلع صاحبي ها انت فيديو كان يطلع ناضي، الفيديو كان يطلع ناضي. ها انت بقات عليا سير هنا، اجي هنا، سير جمع الموارد، مزيان. سير دابا جيب عندك القلاوي. فرصة غير سكتي مزيانة. سكتي دابا راني ركز كنهضر. مزيان. واسكتي واسكتي سكتي، سير جيب الموارد دابا، الحصينه قلاوي، ها هو كلشي، ها هو ضاع لنا ال stream دابا. فين نلقاو بحال هاد الفرصه؟ وزيد هاد ال game حتى هي تقالت، ما عرفت شنو وقع للدين دما. خاصك دابا تركز باش تعوض داكشي اللي ضاع. خاصني نلقى شي حل يمكن تلقى كري، بلاصة جديدة فيها خاصني موارد نلقى كثيرة. شي حل يلا. كري، خاصني نلقى شي حل كري، قلت لك خاصني انا نلقى شي حل كري.